انتو هون؟ شو عم تعملوا؟ كيف هيك اجيتوا لهون؟ لك اهلين، نورتوا. عم تشوفوا ما شاء الله تبارك الله في كتير تلج. اليوم بدنا نعمل فعاليات بالتلج. بدنا نبلش هلا نساوي رجل ثليجي، بعدين يمكن نروح نجهز صندوق اكل اللي lunch box تقريبا، بعدين بدي اروح على الجامعة. لازم نساوي رجل ثلجي بامتياز. والله ما بعرف كيف عم تشوفوني من هون، ما بعرف كيف بدي بلش لحد الان. هذا هي النتيجة اللي وصلت لها. الصراحة ما بعرف إذا منيحة، أتوقع لازم ساويه مسطح أكثر. ليكو شو لقيت؟ لقيت هيك تبع الفتاش. الله أكبر. سي والله هذا الفيديو الصراحة متعب أكثر مما أنا عم بتوقع. يعني هي شفتوها بس الجزء السفلي هذا اللي سويته لحاله أخذ مني تقريبا شي 10 دقائق. شيكولي بس على المنظر كيف بس، يا سلام يا سلام. بدنا نلبسه كنزة النصر. الله، وهي رونالدو. سي يا سلام يا سلام يا سلام، ما عم صدق. yes. لا تقولوا لي والله فن، ابدا ما توقعت تطلع هيك النتيجة. اللهم لك الحمد، الحمد لله. التحدي اني حطم راس مو رونالدو، لا، التحدي اني حطم راس الرجل الثلجي بالطابة. تمام، جاهزين؟ يلا. يدو! رجعت على البيت بعد تقريبا قعدت لي هيك تقريبا شي ساعة اتوقع، لا يمكن 40 دقيقة ما بعرف، بس حرفيا تجمدت. يعني تجمدت، يعني انا اجيت هيك ايدي، يعني اول ما وصلت على البيت يعني كانت هيك عم تحترق، عم تحس هيك عم تشعل نار من كتر ما تجمدت. فوالله الشعور يعني كتير كان سيء، بس الحمد لله. هلا بدنا نحضر شوية اكل عشان نحطه بصندوق الطعام او ال lunch box. فحنجيب هلا طنجرة، بتشغلوا الفرن على درجة 250 اهو، بصوا زي ما انتم شايفين اهو. عدنا لكم من جديد، جيت لكم من شو اسمه زاوية تانية. فهلا في معنا مثل ما تشاهدون هدول الخضرة، هلا بدي احطهم هون. اوه ما شاء الله، شفتوا كيف الحركة؟ لا تقولوا لي حركات بركات، شوفوا لي بس. هيك صار اكلنا جاهز. كيفكم؟ رجعت لكم، ليكني هلا صرت بالجامعة. شو رأيكم هلا ناكل؟ يا اخي والله شي فخم. خلينا هلا نروح نكمل اكل، بعدين نبلش دراسة، وبعدين اتوقع بننهي هذا ال vlog، يعني ما حيكون في شي تاني. انا هلا موجود بالمطبخ يلي موجود، انا هلا موجود بالمطبخ يلي بقلب الجامعة. فهلا بدي اجلي هي. حط صابون يا مدير. خلصنا كله صار مجلي ونظيف، احسن ما احطها بالشنطة وهي ريحتها يعني كلها بيض وهيك، تحطها على نظافة احسن يعني. شفتوا كيف؟ كالعادة سريع أنا هيك بثواني أسبنت هون بالمكان اللي كنت قاعد فيه. فهلا بلا كترة حديث خلينا نبلش بالدراسة. ادعولي انجح بامتحاناتي. رجعت لكم مرة تانية. هلا قررت اني هذا ال vlog، ان شاء الله يكون عجبكم هذا المقطع. يعني حاولت عن جد اني اعمل شي جديد. وقولوا لي شو اكتر نوع content لحد الان، او شو نوع الفيديوهات اكتر شي اللي عم تنال اعجابكم بشكل عام. اكتبوا لي اقتراحات لفيديوهات قادمة. اكتبوا أسئلة. أنا اليوم ورجيتكم كريستيانو وهيك سطور السي ومدري شو، بس طبعا يعني هيك لاعب يعني ماشي بناخده كقدوة إلنا برياضة وهيك، بس ما تاخدوه كقدوة بحياتكم. يعني قصدي إنه هو بالنهاية كافر، يعني هو وأي لاعب تاني. قدوتنا هي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أفضل وأشرف الخلق. ولا تخلوا كرة القدم والشغلات تلهيكم عن العبادة والطاعة وما إلى ذلك. فبس كان معكم معاذ من قناة مازك سي 3، وفي أمان الله تعالى وحفظه ورعايته. نراكم في الفيديو القادم. سلام.